كيف بيتعاملوا اللبنانيين مع العنف الأسري؟ سنة 2014 أقر المجلس النيابي القانون 293 لحماية النساء وسائر أفراد الأسرة من العنف الأسري. جهود كتير انوضعت لإقرار القانون وتطبيقه ولتشجيع الناس تحكي وتبلغ، بس هل فعلاً الأمور تغيرت؟ هل صار في وعي أكتر؟ كيف بيتعاطوا اللبنانيين مع حالات العنف الأسري؟ هل بيوثقوا بقوى الأمن أو بالمحاكم الدينية والمدنية؟ أسئلة عديدة طرحتها كفا ضمن استمارة شملت عينة تمثيلية للبنانيين اللي بتتراوح أعمارهم بين 20 و50 كرمال تقيس التغيير اللي صار وتكشف معطيات بتساعد برسم خطط مستقبلية. كبداية بيّن التقرير إنه 97% من اللبنانيين سامعين بقضايا عنف أسري من خلال وسائل الإعلام. 44% من اللبنانيين قالوا إنه بيعرفوا شخصياً ضحايا عنف أسري. 68% من المستطلعين قالوا إنه بيتدخلوا إذا شهدوا على حالة عنف أسري، وال32% اللي ما بيتدخلوا معظمهم بيعتبروا المسألة شأن عائلي ما بيخصهم. 55% من اللي بيتدخلوا قالوا إنه بيبلغوا الشرطة. حوالي 50% قالوا إنه بينصحوا اللي بتتعرض لعنف أسري تتشكى، وأكثر من نص اللي أسدوا هالنصيحة هن من الفئة الشبابية. 36% قالوا إنه بينصحوها تلجأ لعائلتها، 13% بينصحوها تصبر. لما انسألوا عن معرفتهم بقانون بيتعلق بالعنف الأسري، 32% قالوا إنه بيعرفوا بوجود قانون. وبالنسبة لدور الشرطة بمكافحة العنف الأسري، 44% من المستطلعين قالوا إنه لاحظوا تحسن بأداء الشرطة بالسنتين اللي قطعوا. أما المحاكم الدينية فالمواقف حولها مقسومة. 41% من اللبنانية قالوا إنه عندهم ثقة فيها، 42% ما عندهم ثقة، و17% ما بيعرفوا. الأمر ما بيختلف كتير بالنسبة للمحاكم المدنية، 45% قالوا إنه عندهم ثقة فيها، و38% ما عندهم. أما أسباب عدم الثقة فبتتشابه بالحالتين، وبرأسها الفساد، العقلية الذكورية، والقوانين المجحفة. بالنسبة للوعي بوجود منظمات لدعم نساء ضحايا العنف، لافت إنه 77% قالوا إنه سامعين بهيك منظمات، و93% منهم ذكروا إنه بيعرفوا منظمة كفا. هالأرقام بتشير إنه الجهود اللي انوضعت أحدثت تغييرات لافتة على مستوى الوعي حول العنف الأسري ضد النساء والإجراءات ذات الصلة، بس أكيد المشوار بعده طويل.